خاصية f' de x supérieur ou égal à 0 si seulement si f est une fonction croissante. F' de x inférieur ou égal à 0 si et seulement si f est décroissante. F' égale 0 si seulement si f est une constante. Voilà. ندوز دابا التأويل الهندسي. Alors, il حسبنا la limite ديال f ل x moins f de a sur x moins a log x tend vers a ولقينا 0. دونك في هذه الحالة إلا كان العدد المشتق يساوي صفر ينتمي إلى r bien sûr. alors في هذه الحالة la courbe ديال f منحنى الدالة f admet une tangente horizontale. C de f يقبل مماس أفقي في النقطة ذات الإحداثيات A f de A. دونك كان هذا هو المعلم الديكارتي أو إكس إكغيك. كنقلبوا على النقطة دو كوردوني A f de A d'abscisse A et d'ordonnée f de A. كنحطوا une tangente verticale ou horizontale. Alors, il y a x tend vers A+, on a demi-tangente horizontale. Il y a x tend vers A-, on a هذا النص ديال المماس اللي من هنا. دونك هذا نصف مماس ديال x tend vers A+, وهذا نصف مماس ديال x tend vers A-. إلا كانت x tend vers A, c'est-à-dire que f' gauche égale f' droite, في هذه الحالة عندنا مماس أفقي. إلا حسبنا لا ليميت لوغ x tend vers A ديال f ل x moins f de A sur x moins A ولقينا عدد حقيقي ولكن différent de 0, c'est-à-dire appartient R étoile. صفر ها هي وهنا عدد حقيقي يخالف صفر. في هذه الحالة C de f, la courbe de f admet يقبل مماسا مائلا في نفس النقطة بطبيعة الحال اللي هي A f de A. دونك في هذه الحالة تنقلبوا على النقطة A f de A في المعلم فين ما كانت وكنحطوا مماس مائل. الوغ مماس مائل يقدر يكون مايل هوك ولا هكا ولا هكا. دونك ما يكونش عمودي وما يكونش أفقي، مائل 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 مائل. درجة الميلان ديالو كنحددوها بهذه المعادلة معادلته. دونك ليكواسيون كارتيزيان نحطو هنا غير مثال مماس مائل، ولكن كنحدد درجة الميلان ديالو بهذه ليكواسيون كارتيزيان اللي هي y égale f' de A facteur x moins A plus f de A. Alors, حسبنا لا ليميت ديال f ل x moins f ل A sur x moins A لو x tend vers A ولقينا صفر. دونك عندنا مماس أفقي. حسبنا لا ليميت ديال f ل x moins f ل A sur x moins A لو x tend vers A ولقينا L appartient R étoile, c'est-à-dire différent de 0. دونك في هذه الحالة عندنا مماس مائل في النقطة A f de A كنحددوه بالمعادلة الديكارتية. دونك الحالة رقم 3 إلا حسبنا العدد المشتق ولقينا لانفيني. دونك في هذه الحالة عندنا 4 ريزولتا. سواء نحسب لا ليميت لوغ x tend vers A plus ونلقى plus لانفيني، أو لا x tend vers A moins ونلقى moins لانفيني، بمعنى عندي نفس الإشارة A plus plus لانفيني A moins moins لانفيني. أو نحسب لا ليميت لو x tend vers A plus ونلقى moins لانفيني مختلفين، أو نحسب لا ليميت لو x tend vers A moins ونلقى plus لانفيني. دونك ملي كيكون عندي نفس الإشارة هنا في هذه الحالة لا كورب أدمي une demi-tangente verticale C de f يقبل نصف مماس عمودي orienté نحو موجه نحو الأعلى. نصف مماس عمودي موجه
نحو الأعلى orienté vers le haut. في النقطة ذات الإحداثية ديما A F دو A. كنقلب ديما على النقطة A F دو A في المعلم، كندير demi tangente orientée vers le haut. إلا حسبت لا ليميت لو x tend vers A plus لقيت موال l'infini أو لا x tend vers A moins لقيت plus l'infini، alors C de F admet une demi tangente يقبل نصف مماس عمودي ولكن orienté vers le bas موجه نحو الأسفل في النقطة بطبيعة الحال ديما اللي هي A F دو A. دونك في هذه الحالة المعلم الديكارتي كنقلب على بوين A F دو A فين كاين في المعلم، l'abscisse l'ordonnée كنحط البوين كندير demi tangente orientée vers le bas. دونك في هذه الحالة لا كورب غادي تكون يا اما من هاد الجهه ولا من هاد الجهه على حساب واش A بلس ولا A موان. في هذه الحالة لا كورب غادي تكون يا اما من هاد الجهه ولا من هاد الجهه على حساب واش A بلس ولا A موان.